الخريطة اللي كتبان لكم قدامكم دابا هي الخريطة ديال المغرب الحقيقية سنة 1880. هذه هي الخريطة الحقيقية. لحت بوست قبيله الإخوان وبديت كنشوف التعاليق ديال البنادم وأغلبيتهم تعاليق ديال الجزائريين كيقولوا التأشمن ديال الخريطة ديال المغرب الحقيقية. علما إلا دخلتي الأرشيف أو المراجع اللي هي موثوقه غتلقى باللي الخريطه ديال المغرب هي اللي سنه 1880. ولكن فهمت على انه راه ما قراوهمش التاريخ، ما قراوهمش بطبيعه الحال، ما غاديش يعرفوا، ما يعرفوش الحقيقه. انا لا الوم الشعب الجزائري الشقيق، لا الومه وحق الله الذي لا، والله العظيم لا الومه، لا الومه، لان النظام ديالو ما قراوهمش التاريخ الحقيقي، التاريخ اللي ما عارفينوش، التاريخ ديال المغرب صوروه على انه واحد الدوله اللي هي مستعمره. بطبيعه الحال غادي يشوفوا المغرب واحد الطريقه ما هياش، غادي يشوفوا ان المغرب راه خدا واحد الصحراء اللي ماشي ديالو. علما هذيك الصحراء لا طالما كانت تنتمي للمغرب، هذيك الصحراء ارض مغربيه. وكيف ما كتشوفوا في الخريطه مزيان باللي كانوا بزاف ديال الاراضي دابا تابعه للدوله الجزائريه كانت للمغرب، ولكن بسبب ان المغرب في واحد الوقت ما كانش راضي على الاستعمار اللي كان في الجزائر، باش انه يعاونهم ناضوا معارك بين المغرب وفرنسا. فرنسا كانت لا تتجرأ على الدولة المغربية، لا تتجرأ، بسبب أن الدولة المغربية كانت دولة قوية، كانت دولة لها جيش قوي، كانت عندها بصمة، عندها قوة، عندها كيان، عندها كاريزما. فما كانش كتقد الدولة الفرنسية أو أي دولة أنها تدور جيت المغرب. من بعد ديك المعركة اللي كان خاضها المغرب وفرنسا، او من بين المعارك الاولى اللي كانت في القرن 19، هنا عرفوا فرنسا باللي المغرب نوعا ما كيعاني من ضعف، كيعاني من خلل. هنا بداو كيقراو المغرب، فهنا عرفت فرنسا باللي المغرب نوعا ما ماشي قوي، ما عندوش قوه عسكريه. فهنا فرنسا زعمات على المغرب. فمن بين الامور اللي خلات ان فرنسا تدعم على المغرب هي المغرب انه ساعد الدوله الجزائريه باش انها تحرر من الاستعمار الفرنسي، لان الجزائر كانت اولا مستعمره تابعه الدوله العثمانيه، يعني هما كانوا تابعين للعثمانيين. ومن بعد ذاك الواقعه ديال ضربه المروحه جات فرنسا واستعمرت الجزائر، وولات كتعتبر الجزائر جزء لا يتجزأ من التراب الفرنسي. فداك الشيء علاش بدات كدير فرنسا؟ بدات كتقطع اراضي من الدوله المغربيه وكتضمها الدوله الجزائريه، لان الجزائر كتعتبرها في ذاك الوقت راه فرنسيه، راه ماشي جزائر فرنسيه. دابا هما كيشوفوا ديك الخريطه كيقولوا الترى هذا وادي وكذا، وحنا راه الجزائر سحب لهم. هي الخريطه دابا، خريطه الجزائر اللي كيشوفوها مع كل احتراماتي الشعب الجزائري، راه كنقول لكم انا الحقيقه الفاكت. وهذا كنجاوب هذوك الناس كيبقاو يدويو بزاف، كيبقاو يجبدوا سبته وميليا والصحراء الغربيه وديك الهضره ديالهم. انا كنجاوبكم بالوقائع، بالحقيقه، بالتاريخ. تاريخ، راه ما التاريخ اللي يمكن لكم انكم تبحثوا فيه وغتفهموا الحقيقه وغتفهموا الواقع. التاريخ اللي ما قراوكمش نتوما مع الاسف، والله ما قراوكم التاريخ مزيان. راه هادشي اللي يحزن القلب، انهم ما قراوكمش التاريخ الحقيقي، ما قراوكمش داكشي اللي داروا المغرب مع الجزائر. فراه فرنسا قطعت اراضي من المغرب باش تضمهم للدوله الجزائريه، باش الجزائر تكبر. لان كل ما كبرت الجزائر فرنسا كتكبر، لان الثروات الجزائريه فين كانت كتمشي؟ كتمشي لفرنسا، لماما فرنسا. فمن موراها المغرب ولا تحت السلطه الفرنسيه او ما يسمى بالحمايه. فرنسا فرضات الحمايه، ما قدرتش دير عليه استعمار، فرضات عليه حمايه. لان فاش دخلت فرنسا المغرب لقات شعب عنده هويه، عنده هويه، متشبتين بالسلطه، متشبتين بالدوله العلويه. داكشي علاش ما قدروش انهم يمحيو الدوله العلويه، ما قدروش، لان لقاو المغرب عنده هويه. فداكشي علاش فرضوا الحمايه. الحمايه هو حتى هو استعمار بطبيعه الحال، بلا ما نضربوا الشمس بالغربال، مي راه ماشي استعمار. فالجزائر في ذاك الوقت كانت مستعمره، كانوا ادارات فرنسيه
كانوا حكام فرنسيين في الجزائر. فالجزائر كانت فرنسا، يعني بحال كي المغرب في حدود مع فرنسا. فاش غادي دير فرنسا؟ بدات تقطع اراضي من تونس. تونس براسها، تونس دابا اللي كتشوفوها، تونس راه مقطعين منها اراضي وضامنها الجزائر، باش كتاخذ من التحت من حدا المغرب وكتضمهم الجزائر. وخاصكم تعرفوا باللي في سنه 1912 فاش تفرضات الحمايه، المغرب راه كان تفرض عليه الحمايه من جوج ديال الدول. اولها فرنسا اللي خدات الوسط المغرب، واسبانيا اللي خدات الشمال وخدات الجنوب. اسبانيا خدات الجنوب والشمال، وفرنسا خدات الوسط. يعني المغرب كانوا مستعمرين جوج ديال الدول، وطنجة كانت خاضعة لحكم دولي. شنو هو حكم دولي؟ انه هناك بزاف ديال الدول حاكمين ديك المدينه اللي هي طنجة، يعني تابع لحكم دولي، ما كاين حتى شي سياده، حكم دولي اللي هي بريطانيا وفرنسا والمانيا واسبانيا. فالمغرب كان تقسم، تشتت، فهمتي؟ في ذاك الوقت تشتت، كان عانى من ضعف، فهمتي؟ حنا المغاربه ما قبلوش هادشي. في سنه 1956 خدينا الاستقلال ديالنا، ولكن مع الاسف ما خديناش كامل، ما طردنا فرنسا، بقى الشمال والجنوب، من موراها ردينا الشمال ديالنا، بقى لنا الصحراء المغربيه. هنا قضيه الصحراء، جلاله الملك محمد الخامس قبل من الوفاه ديالو كان تناقش في مسألة الحدودية اللي كاينه مع الجزائر. نورمالمون كان كما قلت لكم كانوا بزاف ديال المناطق في الصحراء الشرقية تابعة للنفوذ المغربي، تابعة للنفوذ المغربي. فالجنرال ديغول كان ناقش مع جلالة الملك المغفور له محمد الخامس على المسألة الحدودية. فجلالة الملك محمد الخامس رفض انه يناقش المسألة الحدودية مع الجنرال الفرنسي، وقال ما غادي نناقش المسألة الحدودية تتاخذ الجزائر الاستقلال ديالها. يا سبحان الله، الجنرال ديغول قال ليه من الأحسن ناقشوا المسألة الحدودية، رد لك الأراضي ديالك، غير هو بتبقى تساند المقاومة الجزائرية وجبهة التحرير. الملك المغفور له محمد الخامس ما بغاش، قال لهم هذوك خوتنا المسلمين غادي نعاونوهم حتى ياخذوا الاستقلال ديالهم. وكان الخطاب ديالو ديال المغفور لجلاله الملك محمد الخامس، الخطاب ديالو في وجده في سبتمبر سنه 1956، اللي نادى بان يجب استقلال دول المغرب الشمال افريقيا كاملين، وانسيستا على استقلال الدوله الجزائريه من الاستعمار الفرنسي. شي كنقول لكم 56 بقى الجزائر تحت الاستعمار الفرنسي. وهنا جلاله الملك محمد الخامس طالما كان كيساند جبهه التحرير، وهادشي اللي كان كيضايق فرنسا، كان كيضيقها ديال بصح، لان كيقول لك كيقولوا ديما جلاله الملك محمد الخامس بلا ما تعاونهم تساندهم، كيساندهم بالسلاح باي حاجه. ايوا توفى سنه 1961 الملك المغفور له محمد الخامس، تولى العرش الملك المغفور له الحسن الثاني، فبقى كيعاونهم. وفي سنه 1962 فاش خدات الجزائر الاستقلال ديالها، هنا تقلبوا، قال لك لا هذه هي الجزائر، ودي هذا لا ديال الجزائر، ما غاديش نردوا لكم حتى شي ارض، راه كانوا ديالنا الاراضي، الله يهديكم، راه فرنسا اللي عطاتكم، فرنسا اللي حنا عاوناكم، لا سمحوا لنا ما يمكنش نعطيوكم، حنا لقينا الجزائر دوله بحال هكا وما يمكنش اننا حنا نعطيوكم، راه لا ما يمكنش. فتقلبوا بكل بساطه، تقلبوا على جلاله الملك المغفور له الحسن الثاني. فهنا بدات المعركه ديال معركه باش نحرروا الاراضي ديالنا، وهزمناهم في معركه الريمان سنه 1963. هي فاش خرجت ديك المقوله ديال حقرونا المراركه، حقرونا وحيتاش الاخوه والجوره ما بغيناش اننا صافي، قلنا الله يهديهم وخرجنا وخلينا لهم داك الشيء. وفي سنه 1975 حررنا الصحراء ديالنا، درنا المسيره الخضراء اللي هي كتعصبهم، اللي ما عصباتهم ديال بصح. والكماله ديال القصه انتم عارفينها، داكشي دابا اللي كنعيشوه دابا، والازمه اللي كيعيشها المغرب والجزائر، ازمه دبلوماسيه سياسيه اقتصاديه، الانغلاق، اي حاجه ما هياش غتلقى ما بين المغرب والجزائر. هو التكتل الاقتصادي ديال الشمال الافريقي باغي ديروا الجزائر مع ليبيا ومع موريتانيا وتونس باش تدخل المغرب، باش تعرفوا اكيل بوم ما باغيش المغرب، ما حاملينش المغرب، راه بالسيف ما يحملوش، بالسيف داير لهم عقده.
فمهم تحية الشعب الجزائري الحر. انا ما عندي حتى شي حاجه ضد الشعب الجزائري، الشعب الجزائري احترمه واكن له كل التقدير والحب والاحترام، ولكن شريطة ان يحترم الشعب المغربي وان يقدر الشعب المغربي ويحب الشعب المغربي. ديك الساعه مرحبا باي جزائري، ولكن لما احترمتيش الخريطه ديالي والدوله ديالي والسيد الدوله ديالي، غادي ما ندير بك. تبارك الله عليكم.